قبل أن يظهر اسم حافظ الأسد في المشهد السوري، لم تكن سوريا دولة مستقرة بالمعنى الحقيقي للكلمة. منذ الاستقلال عن فرنسا، دخلت البلاد في دوامة من الانقلابات العسكرية والصراعات الحزبية والتجاذبات الإقليمية والدولية. الدولة كانت قائمة شكلياً، لكن السلطة كانت هشة، تتغير بسرعة وتدار بعقلية الطوارئ الدائمة. في أقل من عقدين عرفت سوريا سلسلة انقلابات متتالية، كل انقلاب كان يبرر بإنقاذ الوطن، وكل سلطة جديدة كانت تعد بالإصلاح، لكن النتيجة كانت واحدة: جيش يتدخل في السياسة، وأحزاب تتصارع على الحكم، ومجتمع يدار من فوق لا يمثل من الداخل. وسط هذا الاضطراب بدأ حزب البعث في الصعود، شعارات قومية كبيرة، حديث عن الوحدة والحرية والاشتراكية، لكن التطبيق كان شيئاً آخر تماماً. حزب البعث لم يصل إلى السلطة عبر صناديق الاقتراع، بل عبر المؤسسة العسكرية، ومع الوقت تحول الحزب من أداة أيديولوجية إلى غطاء سياسي لحكم الضباط. داخل هذا السياق بدأ اسم حافظ الأسد يبرز بهدوء، لم يكن خطيباً مفوها ولا زعيماً جماهيرياً صاخباً، بل ضابطاً يفهم جيداً كيف تدار القوة وكيف تصنع الولاءات. شارك في انقلاب البعث، ثم في انقلاب داخل الانقلاب، إلى أن وصل إلى موقع وزير الدفاع، ومن هناك بدأ يبني شبكته الحقيقية. حافظ الأسد فهم درس سوريا جيداً: من يسيطر على الجيش يسيطر على الدولة، ومن يسيطر على أجهزة الأمن يسيطر على الجيش نفسه. في هذه المرحلة لم يكن الأسد هو الحاكم رسمياً، لكن كل الخيوط بدأت تلتف حوله: ضباط يقربون، آخرون يهمشون، ولاءات تبنى على أساس شخصي لا مؤسساتي. عام 1970 نفذ حافظ الأسد ما سمي لاحقاً بالحركة التصحيحية. في الواقع كان انقلاباً مكتمل الأركان، لكنه دون فوضى ودون مقاومة تذكر. منذ تلك اللحظة دخلت سوريا مرحلة جديدة، مرحلة الدولة التي يحكمها رجل واحد، وتدار بعقل أمني، وتختصر في شخص الرئيس. في السنة التالية أصبح حافظ الأسد رئيساً للجمهورية، ومنذ اليوم الأول لم يتعامل مع الرئاسة كمنصب مؤقت، بل كمشروع طويل الأمد. ألغى التعددية الحقيقية، أخضع الأحزاب، حول حزب البعث إلى حزب حاكم شكلياً، لكنه في الواقع كان أداة بيد النظام لا أكثر. الجيش بقيادة الرئيس، الأمن بيد عائلته ودائرته الضيقة، والدولة كلها أعيد تشكيلها حول مركز واحد للقرار. هكذا بدأت سوريا الأسد، ليس كنظام فقط، بل كمنظومة حكم مغلقة، قائمة على الخوف، السيطرة، وغياب أي مساءلة حقيقية. وهنا يبدأ الفصل الأخطر من القصة، لأن ما سيأتي لاحقاً لن يكون صدفة، بل نتيجة طبيعية لهذا التأسيس. منذ اللحظة التي استقر فيها حافظ الأسد في قصر الرئاسة، لم يتعامل مع الحكم كمرحلة سياسية، بل كمشروع بقاء. لم يكن همه الأول بناء دولة حديثة، بل بناء نظام لا يمكن إسقاطه بسهولة. ولهذا السبب كان قراره الأساسي واضحاً: لا شراكة حقيقية في السلطة، ولا هامش خطر، ولا ثقة خارج الدائرة الضيقة. أول ما فعله الأسد هو إعادة هندسة الدولة من الداخل. الدستور عدل ليخدم موقع الرئيس لا العكس. البرلمان تحول إلى غرفة تصديق. الانتخابات صارت إجراء شكليا، ونتائجها معروفة سلفا. أما الجبهة الوطنية التقدمية فلم تكن سوى واجهة سياسية تمنح الانطباع بالتعددية، بينما القرار الحقيقي بيد رجل واحد. الجيش كان حجر الأساس. حافظ الأسد لم يكتفي بقيادته الاسمية له، بل أعاد تشكيله على أساس الولاء الشخصي. ضباط يرقون لا لكفاءتهم بل لقربهم،
ووحدات حساسة توضع تحت قيادة أشخاص يثق بهم ثقة مطلقة، وكل من يشك في ولائه يبعد أو يكسر نفوذه بهدوء. إلى جانب الجيش بنى الأسد شبكة أمنية معقدة، أجهزة متعددة، صلاحيات متداخلة، تنافس داخلي مقصود. الفكرة لم تكن حماية الدولة، بل مراقبة الجميع بما فيهم بعضهم البعض. لا جهاز يعلو فوق الآخر، ولا أحد يعلو فوق الرئيس. بهذه الطريقة لم يعد الخوف شعوراً فردياً، بل نظاماً عاماً. المواطن يخاف من المخبر، الموظف يخاف من التقرير، والضابط يخاف من جهاز آخر. في الداخل أغلقت السياسة تماماً، المعارضة السلمية حوصرت، والأحزاب المستقلة جففت، والصحافة أخضعت. لم يكن هناك مجال لحوار أو تفاوض، فقط طاعة أو عقاب. لكن أكبر اختبار لحكم الأسد جاء في صراعه مع جماعة الإخوان المسلمين. لم يكن الصراع سياسيا فقط، بل تحول سريعا إلى مواجهة أمنية مفتوحة. التوتر تصاعد خلال أواخر السبعينيات، اغتيالات، اعتقالات، تفجيرات، إلى أن وصلت البلاد إلى لحظة الانفجار. في شباط من عام 1982 وقعت مجزرة حماه. المدينة حوصرت، القصف لم يميز بين مسلح ومدني، والقوة استخدمت بلا حدود. في أيام قليلة قتل عشرات الآلاف من السوريين. لم تكن العملية مجرد رد أمني، بل رسالة واضحة لكل البلاد: أي تحد من نظام سيسحق بلا تردد. بعد حماه دخل المجتمع السوري في حالة صمت طويلة. الخوف لم يعد مؤقتا، بل صار جزءا من الحياة اليومية. الناس انسحبت من السياسة وتفرغت للعيش فقط، أو للهجرة إن استطاعت. خارجيا لعب حافظ الأسد بذكاء شديد، قدم نفسه كرقم صعب في المنطقة. دخل لبنان، تفاوض مع الولايات المتحدة، تحالف مع الاتحاد السوفيتي، وحافظ على حالة لا حرب ولا سلم مع إسرائيل. القضية الفلسطينية استخدمت كورقة سياسية، والمقاومة كانت تدار بميزان المصالح لا الشعارات. الأسد لم يكن متهورا، بل براغماتيا إلى أقصى حد. ومع مرور الوقت بدأ التفكير في المستقبل، ليس مستقبل الدولة، بل مستقبل النظام بعد غيابه. هنا بدأ مشروع التوريث يتشكل بصمت. باسل الأسد الابن الأكبر جرى تقديمه تدريجيا كخليفة محتمل، صورة الشاب القوي العسكري الحازم. لكن القدر تدخل، وحادث السير أنهى المشروع فجأة. في تلك اللحظة وجد حافظ الأسد نفسه أمام فراغ خطير. الرجل الذي بنى نظاما يتمحور حوله كان عليه أن يضمن استمراره بعده. وهنا يبدأ فصل جديد، فصل الابن الذي لم يحضر للحكم، لكنه وجد نفسه فجأة في قلبه. بشار الأسد لم يصمم ليكون رئيساً. هذا ليس رأياً، بل حقيقة يعرفها كل من اقترب من العائلة في تلك المرحلة. الابن الثاني لحافظ الأسد كان خارج الحسابات السياسية تماماً. لا إعداداً أمني، لا مساراً عسكرياً مبكر، ولا حضوراً في دوائر القرار. طفولته وشبابه كان عاديين مقارنة بما كان يراد لشقيقه باسل. هادئ، منطوي نسبياً، ميال للدراسة أكثر من السلطة. دخل مدارس ذات طابع فرنسي، ثم التحق بكلية الطب في جامعة دمشق، واختار تخصص طب العيون. لم يكن له اهتمام ظاهر بالسياسة أو الحكم، وكان بعيداً عن المؤسسة العسكرية التي تعد البوامة الحقيقية للسلطة في سوريا. بعد تخرجه عمل لفترة قصيرة في أحد المستشفيات في دمشق، ثم سافر إلى لندن لمتابعة تخصصه. هناك عاش حياة شبه طبيعية بعيداً عن الأضواء، وتعرف على أسماء الأخرس، الشابة السورية البريطانية القادمة من عائلة دبلوماسية. علاقة بدت في ظاهرها بعيدة كل البعد عن عالم الانقلابات والقمع والسياسة الثقيلة. في تلك الأثناء كان حافظ الأسد يعمل بثبات على إعداد باسل كوريث. دخل باسل الجيش، ترقى بسرعة، وظهر في الإعلام، وتم تسويق صورته كرجل المرحلة القادمة. الكثير من السوريين كانوا يعرفونه دون إعلان رسمي،
أن باسل هو الرئيس المقبل. لكن في عام 1994 وقع ما لم يكن في الحسبان. حادث سير أنهى حياة باسل الأسد في لحظة واحدة. بهذا الحادث انهار مشروع التوريث الأول، ووجد حافظ الأسد نفسه أمام خيار صعب: إما إعادة هندسة النظام بسرعة أو المخاطرة بانفلاته بعد غيابه. الاختيار كان واضحاً: السلطة يجب أن تبقى في العائلة. استدعي بشار على عجل من لندن. الطبيب الهادئ دخل فجأة عالماً لا يشبهه. بدأ سباق مع الزمن لإعداده ليس ليكون رجل دولة حقيقياً، بل ليكون واجهة يمكن التحكم بها. أدخل إلى الأكاديمية العسكرية في حمص، رقي بسرعة غير طبيعية، وحصل على مناصب حساسة خلال فترة قصيرة. في الوقت نفسه بدأ تفكيك القيادات القديمة داخل الجيش. ضباط خدموا لعقود أحيلوا إلى التقاعد، وحل مكانهم ضباط أصغر سناً لكنهم أكثر ولاءً، وغالباً من نفس الدائرة الطائفية التي يعتمد عليها النظام. الهدف كان واضحاً: تأمين الجيش قبل موت الأب. في الإعلام بدأت عملية تلميع منظمة. بشار قدم للشعب كوجه مختلف: هادئ، متعلم، ابن هذا العصر. أعطي منصب رئيس جمعية المعلوماتية السورية، وتم تقديمه كالرجل الذي أدخل الإنترنت إلى البلاد. خطوة رمزية، لكنها فعالة نفسياً. الكثير من السوريين صدقوا الرواية. قالوا إن هذا الشاب لا يشبه والده، هو مختلف، أقل قسوة، أقرب للناس، وأكثر انفتاحاً للعالم. في الواقع لم يكن بشار هو الذي يقرر، كان ينفذ خطة وضعها حافظ الأسد بدقة، خطة تقوم على تسويق صورة جديدة مع الحفاظ على نفس البنية الصلبة للنظام. عندما توفي حافظ الأسد في حزيران من عام 2000 كانت كل القطع قد وضعت في أماكنها. الدستور عدل خلال ساعات. العمر الأدنى للرئاسة خفض ليناسب عمر بشار. البرلمان صادق بلا نقاش. الاستفتاء جرى بنتيجة شبه مطلقة. بهذه الطريقة أصبح بشار الأسد رئيساً للجمهورية، ليس عبر منافسة ولا عبر برنامج، بل عبر توريث صريح مغلف بإجراءات قانونية شكلية. سوريا دخلت عهداً جديداً في الشكل، لكن في الجوهر كان النظام نفسه مستمراً. غير أن السؤال الحقيقي لم يكن كيف وصل بشار إلى الحكم، بل هل يستطيع أن يحكم كما حكم والده؟ الإجابة على هذا السؤال ستظهر سريعاً، وستكون نتائجها كارثية. عندما وصل بشار الأسد إلى الحكم، لم يكن السوريون يبحثون عن معجزة. كل ما أرادوه كان بسيطاً: تنفس، هامش صغير من الحرية بعد عقود من الخوف والصمت. بشار نفسه ساهم في صناعة هذا الوهم. في خطاباته الأولى تحدث عن التحديث، عن الإصلاح، عن دولة القانون، وعن ضرورة مواكبة العصر. لغة لم يكن السوريون معتادين سماعها من رأس السلطة. سرعان ما بدأت الصالونات السياسية بالظهور. مثقفون، كتاب، أكاديميون بدأوا يلتقون في بيوت خاصة، يناقشون قضايا الحكم، يتحدثون عن الدستور، عن الحريات، عن الفساد، وعن دور الأجهزة الأمنية. هذه المرحلة عرفت لاحقاً باسم ربيع دمشق. ربيع قصير لم يدم أكثر من أشهر معدودة، لكنه كان كاشفاً. أبرز ما ميز تلك الفترة هو صدور بيانات سياسية جريئة نسبياً. بيان 99 ثم بيان 1000. مطالب واضحة: إلغاء حالة الطوارئ، إطلاق سراح المعتقلين السياسيين، حرية الإعلام، وفصل الحزب عن الدولة. هذه المطالب وفق المعايير العالمية كانت معتدلة، لكن داخل بنية النظام السوري كانت تعد تهديداً وجودياً. الأجهزة الأمنية لم تكن مرتاحة من البداية. هي لم تهزم ولم تفكك ولم تحاسب، بقيت كما هي، بقوانينها، بعقليتها، وبشبكاتها.
بشار الذي ظن البعض أنه قادر على ترويض هذه الأجهزة كان في الحقيقة أسيراً لها. السلطة الفعلية لم تكن في القصر، بل في مكاتب الأمن. بدأ التراجع بهدوء، في البداية تضييق غير مباشر، ثم استدعاءات، ثم اعتقالات محدودة، وبعدها إغراق كامل للمشهد. رموز ربيع دمشق دخلوا السجون، رياض سيف، عارف دليلة، ميشيل كيلو وغيرهم. رسالة واضحة: السقف عاد إلى مكانه الطبيعي. بشار لم يقف ضد هذا القمع، لم يدافع عنهم، لم يوازن، بل صمت، وصمته كان موقفاً. هنا بدأ يتضح أن المشكلة ليست فقط في الأجهزة، بل في الرئيس نفسه. إما أنه لا يريد الإصلاح أو أنه لا يستطيع، وفي الحالتين النتيجة واحدة. ربيع دمشق انتهى قبل أن يتحول إلى موسم، وتحول الأمل الذي ولد مع بداية الحكم إلى خيبة مبكرة. لكن الأخطر من ذلك أن النظام خرج من هذه التجربة بقناعة جديدة: أي انفتاح مهما كان محدوداً سيؤدي إلى مطالب أكبر، وأي تنازل سيفهم كضعف. منذ تلك اللحظة بدأ تشدد غير معلن. الأمن عاد ليتصدر المشهد، الفساد تمدد أكثر، والحكم أصبح أكثر انغلاقاً. الفرصة التي كانت متاحة ولو نظرياً أهدرت بالكامل، وسوريا دخلت عقداً جديداً بلا أفق سياسي، وبلا قنوات تنفيس، وبنظام لم يتعلم شيئاً من تاريخه. كل ما سيأتي لاحقاً من انفجار شعبي ومن عنف غير مسبوق كان جذره هنا، في هذا الربيع القصير الذي انتهى قبل أن يبدأ فعلياً. بعد إغلاق صفحة ما سمي بربيع دمشق، دخلت سوريا مرحلة أكثر خطورة من القمع العلني، مرحلة الركود السياسي الكامل. لم يعد هناك حتى وهم الإصلاح. الخطاب تغير، واللغة أصبحت أكثر حذراً، لكن الممارسة كانت أوضح: لا سياسة، لا مشاركة، لا مساءلة. الحكم في سوريا خلال العقد الأول من الألفية الجديدة لم يكن مشروع دولة، بل إدارة أزمة دائمة، أزمة شرعية، وأزمة ثقة، وأزمة بقاء. بشار الأسد لم يبني نظاماً جديداً، ولم يصلح النظام القديم. كل ما فعله هو إعادة تدوير السلطة ذاتها بوجوه شابة، لكن بعقلية أقدم. حزب البعث الذي كان يفترض أنه يقود المجتمع والدولة تحول إلى واجهة فارغة. القرارات لا تتخذ في مؤسساته، ولا في البرلمان، ولا حتى في الحكومة. القرار الحقيقي بقي محصوراً في الحلقة الأمنية الضيقة. في هذه الفترة توسع الفساد بشكل غير مسبوق، لم يعد ظاهرة جانبية، بل أصبح جزءاً من بنية الحكم. من يريد وظيفة يدفع، من يريد ترقية يدفع، من يريد حماية يدفع. الاقتصاد السوري دخل ما يمكن تسميته رأسمالية المحاسيب. الانفتاح الاقتصادي الذي روج له لم يكن انفتاحاً تنافسياً، بل توزيعاً منظماً للثروة على دائرة ضيقة مرتبطة بالسلطة. أسماء محددة بدأت تبرز، شركات عملاقة تظهر فجأة، احتكارات تمنح بقرار غير مكتوب، والسوق يدار من فوق لا من داخله. في المقابل الريف كان ينهار بصمت، سنوات من الجفاف، سياسات زراعية فاشلة، وغياب أي دعم حقيقي للفلاحين. مئات الآلاف نزحوا من قراهم إلى أطراف المدن، دون بنية تحتية، دون فرص عمل، ودون أي تمثيل سياسي. هؤلاء لم يكونوا معارضين سياسيين، كانوا فقط مسحوقين اقتصادياً. لكن الأنظمة لا تسقط فقط بالمعارضة، تسقط حين تتراكم الكتلة الغاضبة الصامتة. في المدن الطبقة الوسطى بدأت تتآكل، الرواتب لا تكفي، الأسعار ترتفع، والخدمات تتراجع، لكن الكلام ممنوع. أي محاولة للتنظيم المدني كانت تجهض في مهدها، نقابات تحت السيطرة، اتحادات طلابية مفرغة، إعلام رسمي يعيش في عالم موازن.
في هذا العقد لم تحدث مجازر كبرى ولم تشاهد دبابات في الشوارع، لكن ما حدث كان أخطر: تآكل بطيء للمجتمع وتفريغ ممنهج للدولة من معناها. النظام كان يظن أنه مستقر، الشارع هادئ، الأجهزة قوية، المعارضة مشتتة أو في السجون أو في المنفى، لكن هذا الهدوء كان خادعاً، كان يشبه سطح ماء راكد تحته ضغط يتراكم. لم يكن السؤال هل ستنفجر سوريا، بل متى وكيف وبأي ثمن. مع نهاية العقد الأول من حكم بشار الأسد كانت البلاد جاهزة للاشتعال، كل العناصر كانت موجودة: فقر، فساد، قمع وانسداد كامل للأفق، بقي فقط الشرارة، وهي ستأتي. وفي ذروة هذه الأحداث وصلت الشرارة إلى سوريا. في 16 من شباط عام 2011 كتب أطفال في إحدى مدارس مدينة درعا عبارات مناهضة للنظام على جدران المدرسة. العبارة الأشهر كانت: إجاك الدور يا دكتور. رد الأجهزة الأمنية كان عنيفاً وفجاً. بأوامر من عاطف نجيب رئيس الأمن السياسي في درعا جرى اعتقال الأطفال وتعذيبهم. خرجت عائلاتهم في مظاهرات سلمية تطالب بإطلاق سراحهم. بدل أن تحل الأزمة بالحوار، جاء الرد صادماً. قيل للأهالي كلام مهين تجاوز السياسة إلى الكرامة الشخصية، وهنا خرجت الأمور عن السيطرة. بدأت الدعوات عبر مواقع التواصل الاجتماعي للخروج في مظاهرات سلمية اعتباراً من منتصف آذار عام 2011 للمطالبة بالحرية والكرامة والإصلاح السياسي. وانطلقت أولى المظاهرات من دمشق، وتحديداً من محيط الجامع الأموي. في تلك المرحلة لم تكن المطالب إسقاط النظام، بل إصلاحه. حاول بشار الأسد امتصاص الغضب عبر إجراءات شكلية: نقل عاطف نجيب من منصبه بدل محاسبته، تخفيف مدة الخدمة العسكرية الإلزامية، الإفراج عن بعض المعتقلين، والسماح بارتداء النقاب الذي كان محظوراً سابقاً رغم أن أغلبية السوريين من المسلمين السنة. لكن الشارع لم يهدأ. أعلنت تخفيضات ضريبية وزيادات في رواتب الموظفين، لكن الجرح كان أعمق من أن يعالج بالمسكنات. المشكلة لم تكن اقتصادية فقط، بل سياسية ووجودية. ومن هنا بدأ العد التنازلي لأكبر مأساة عرفتها سوريا في تاريخها الحديث. في هذه المرحلة المفصلية كان بقاء بشار الأسد في الحكم لم يعد مرتبطاً بقوته الداخلية، بل بتوازنات دولية معقدة. النظام لم يعد يسيطر فعلياً إلا على ما يضمن بقاءه: دمشق، الشريط الساحلي، ومراكز القرار الأمنية والعسكرية. كل ما عدا ذلك أصبح قابلاً للمقايضة أو الإهمال. الدعم الروسي والإيراني كان العامل الحاسم. إيران رأت في سقوط دمشق سقوطاً لمحور كامل يمتد من طهران إلى بيروت، فدفعت بكل ثقلها: المال، السلاح، الميليشيات. روسيا من جهتها لم تكن تدافع عن بشار كشخص، بل عن آخر موطئ قدم استراتيجي لها في شرق المتوسط، وعن رسالة واضحة للعالم: موسكو لا تتخلى عن حلفائها. عام 2015 كان نقطة التحول الكبرى. التدخل العسكري الروسي قلب موازين القوى نهائياً. لم يعد الصراع بين نظام ومعارضة، بل أصبح حرباً دولية فوق الأرض السورية. طائرات روسية، ميليشيات إيرانية، قوات خاصة غربية، فصائل متناحرة وتنظيمات متطرفة خرجت عن أي سيطرة. في هذه الفوضى خسر السوريون قضيتهم الأصلية. المطالب الأولى، الحرية، الكرامة، العدالة، ذابت وسط السلاح والتمويل والأجندات. تحولت الثورة من حراك شعبي إلى ساحة تصفية حسابات إقليمية ودولية. الغرب الذي بدأ خطابه بالمطالبة برحيل الأسد غير موقفه تدريجياً.
الأولوية لم تعد الديمقراطية، بل الاستقرار بأي ثمن. وبين نظام استبدادي معروف وتنظيمات متطرفة لا يمكن ضبطها، اختار الغرب الخيار الأقل كلفة بالنسبة له. وهكذا بقي بشار الأسد، ليس لأنه انتصر، بل لأن البديل كان أسوأ في نظر القوى الكبرى. بقي فوق ركام دولة مدمرة واقتصاد منهار ومجتمع ممزق وملايين اللاجئين. الخلاصة الواضحة بلا مواربة: ما جرى في سوريا لم يكن قدراً ولا مؤامرة فقط ولا ثورة خطفت وحسب، كان نتيجة مباشرة لنظام أغلق كل أبواب الإصلاح ففتح أبواب الجحيم. لو قدمت تنازلات حقيقية في البداية، لو فتحت السياسة بدل السجون، لو عوقب الفاسدون بدل حمايتهم، لما وصلت سوريا إلى ما وصلت إليه. بشار الأسد لم يكن الضحية، وكان يمكن ألا يكون النهاية، لكنه اختار أن يبقى حتى لو احترقت البلاد كلها. وسوريا إلى اليوم تدفع الثمن. الدعم الروسي لبشار الأسد لم يكن يوماً دعماً أخلاقياً أو دفاعاً عن شرعية دولة، بل كان استثماراً جيوسياسياً بارداً. روسيا رأت في سوريا قاعدة متقدمة ومختبراً عسكرياً ورسالة قوة للغرب. وإيران من جهتها تعاملت مع سوريا باعتبارها حلقة مركزية في مشروعها الإقليمي، لا دولة مستقلة ذات سيادة. أما حزب الله فكان الذراع التنفيذية الأولى لهذا المشروع. مقاتلوه انتشروا في المدن السورية، خاضوا معارك قاسية، وارتبط اسمهم مباشرة بمجازر وعمليات تهجير واسعة. لكن هذا الدعم رغم ضخامته لم يكن مجانياً، بل دفع ثمنه من دم السوريين ومن وحدة الدولة نفسها. بحلول عام 2020 وبفعل هذا التحالف الثلاثي، تمكن بشار الأسد من استعادة السيطرة على نحو 63% من الأراضي السورية. الأكراد بدعم أمريكي مباشر بسطوا نفوذهم على ربع البلاد تقريباً. المعارضة المسلحة انحصرت في نحو 10%، معظمها في الشمال الغربي. أما ما تبقى فكان مناطق فوضى أو جيوباً لتنظيمات متطرفة استخدمت ذريعة دائمة لبقاء النظام. لكن الواقع الحقيقي كان أعمق من هذه النسب. سوريا لم تعد دولة موحدة، بل أرض نفوذ. روسيا في الساحل والقرار العسكري، إيران في العمق الأمني والميليشياوي، تركيا في الشمال، وأمريكا في الشرق. ودمشق نفسها لم تكن سوى عاصمة محاصرة بقرارات الآخرين. بعد سنوات من الحرب بالوكالة، أدركت موسكو وطهران وأنقرة أن الصراع المفتوح لم يعد يخدم مصالحهم، فجلسوا إلى الطاولة، ليس لإنهاء معاناة السوريين، بل لتجميد الصراع بما يحفظ المكاسب. في 5 مارس عام 2020 أعلن وقف إطلاق النار. لم يكن سلاماً، بل هدنة هشة. الأمر الواقع أصبح هو القاعدة: لا حسم، لا حل سياسي حقيقي، ولا إعادة إعمار فعلية. المعارضة اتهمت النظام بمحاولات التمدد التدريجي، لكنها عملياً لم تتحرك. 4 سنوات تقريباً من الصمت العسكري النسبي. وهنا يبرز السؤال الحاسم: لماذا؟ الجواب يبدأ من أنقرة. خلال هذه السنوات حاولت تركيا فتح قناة تطبيع مع نظام بشار الأسد. الهدف كان واضحاً: إعادة اللاجئين السوريين، تخفيف العبء الاقتصادي والاجتماعي، وضرب التهديد الكردي عند الحدود. تركيا أرادت من بشار أن يقضي على امتدادات حزب العمال الكردستاني داخل سوريا، وفي المقابل كانت مستعدة لإعادة النظر في دعمها للمعارضة. لكن بشار الأسد تعامل بعقلية المنتصر الوهمي، اشترط انسحاب القوات التركية ووقف دعم المعارضة أولاً، وهو شرط تعلم دمشق قبل أنقرة أنه غير واقعي. أنقرة رفضت، ليس حباً بالمعارضة، بل خوفاً من قيام كيان كردي مسلح على حدودها الجنوبية. تركيا أرادت ضمانات ملموسة، لا وعوداً فارغة. في هذه الأثناء وقعت متغيرات دولية كبرى. الحرب الروسية الأوكرانية استنزفت موسكو سياسياً وعسكرياً واقتصادياً.
التركيز الروسي انتقل من سوريا إلى الجبهة الأوروبية. القواعد بقيت، لكن الزخم تراجع. ثم جاءت الضربة الأشد، الحرب بين إسرائيل وحزب الله. خسائر الحزب كانت غير مسبوقة، قيادات قتلت، قدرات دمرت، وانتشار إقليمي تقلص بشكل واضح. نتيجة ذلك انسحب جزء كبير من قواته من سوريا. إيران حاولت سد الفراغ، لكنها كانت منهكة، محاصرة ومهددة مباشرة، ولم تعد قادرة على ضخ الموارد كما في السابق. في اليوم نفسه الذي أعلن فيه وقف إطلاق النار بين إسرائيل وحزب الله، تحركت المعارضة السورية، ليس صدفة بل قراءة دقيقة للحظة الضعف. هيئة تحرير الشام والجيش الندوي المدعوم تركيا أطلقا عملية ردع العدوان من ريف إدلب. الهجوم كان منظما سريعا ومختلفا عن كل ما سبقه، استخدام مكثف للطائرات المسيرة، تنسيق ميداني واضح، واستهداف مباشر لنقاط ضعف النظام. خلال وقت قصير سقطت مناطق كانت تعد محصنة. ما تبقى من الجيش السوري لم يصمد، والوجود الروسي المحدود لم يكن كافيا لإيقاف الانهيار. والسبب أن هذه المعارضة لم تكن ساكنة كما ظن كثيرون. 4 سنوات من التدريب، إعادة الهيكلة، جمع المعلومات، وانتظار الضوء الأخضر. وتركيا عندما رأت هشاشة النظام وتفكك حلفائه أعطت الإشارة. بشار الأسد وجد نفسه فجأة شبه وحيد، حزب الله خارج المعادلة تقريبا، إيران مكبلة، وروسيا غارقة في حربها الكبرى. وهنا تتضح الحقيقة التي حاول النظام إخفاءها لسنوات. بقاؤه لم يكن نتيجة قوته، بل نتيجة غياب البديل الجاهز في لحظات سابقة. وعندما تغيرت الظروف بدأت الأرض تهتز من جديد تحت قدميه. التحول في الموقف الغربي لم يأتي فجأة، بل كان نتيجة تراكمات. منذ اندلاع الحرب في أوكرانيا تغيرت أولويات الولايات المتحدة وأوروبا بشكل جذري. روسيا لم تعد مجرد لاعب مزعج في الشرق الأوسط، بل أصبحت خصما مباشرا في صراع مفتوح، وأي استنزاف إضافي لموسكو في أي ساحة أخرى بات ينظر إليه باعتباره مكسبا استراتيجيا. في هذا السياق بدأت المعارضة السورية تعيد ترتيب بوصلتها. الهدف لم يعد السيطرة على قرى أو أطراف، بل ضربة مركزية تغير المعادلة بالكامل. وهنا برز اسم حلب من جديد. حلب لم تكن مدينة عادية، كانت الرئة الاقتصادية لسوريا، عقدة المواصلات والبوابة الشمالية التي تفتح الطريق نحو دمشق. من يسيطر على حلب لا يربح مدينة فقط، بل يكسر العمود الفقري للنظام. عندما سقطت حلب لم يكن السقوط عسكريا فقط، بل سقوطا نفسيا ومعنويا. الطريق إلى العاصمة لم يعد افتراضيا، بل صار مرئيا. وكل من يعرف منطق السلطة في الأنظمة المركزية يدرك حقيقة واحدة: من يسيطر على دمشق يسيطر على الحكم. تقدم المعارضة نحو العاصمة كان سريعا، محسوبا ومفاجئا. الأجهزة الأمنية التي طالما تباهى بها النظام تفككت. الجيش الذي أنهك خلال سنوات طويلة لم يعد يملك لا العقيدة ولا الحافز للقتال. والحلفاء هذه المرة لم يأتوا. في اللحظة التي أدرك فيها بشار الأسد أن دمشق أصبحت مكشوفة، اتخذ القرار الوحيد الذي يعرفه الطغاة عند النهاية: الهروب. لم يكن سقوط النظام مشهدا دراميا، بل انهيارا صامتا، سلطة فرغت من مضمونها قبل أن تسقط رسميا. لكن توقيت هذا الهجوم فتح باب الأسئلة على مصراعيه: لماذا الآن؟ ولماذا بهذه السرعة؟ ومن أعطى الضوء الأخضر؟ الرواية الأولى تقول إن ما جرى هو استغلال ذكي لانشغال روسيا في أوكرانيا واستنزاف حلفائها، وهذه رواية منطقية تدعمها الوقائع الميدانية والتغير الواضح في حجم التدخل الروسي. الرواية الثانية تذهب أبعد من ذلك وتتهم واشنطن بأنها أعطت الضوء الأخضر للمعارضة لفتح جبهة جديدة تربك موسكو، فتح ساحة صراع إضافية حتى لو غير مباشرة يخدم الاستراتيجية الأمريكية في إنهاك روسيا على أكثر من محور. أما الرواية الثالثة والأكثر إثارة للجدل فتربط ما حدث بإسرائيل،
وفق هذه القراءة فإن المعارضة السورية بحكم علاقتها الوثيقة بتركيا دخلت ضمن شبكة مصالح إقليمية معقدة يكون لإسرائيل دور غير مباشر. الهدف قطع خطوط الإمداد الإيرانية وتفكيك الطريق الذي كانت تستخدمه طهران لتسليح حزب الله عبر الأراضي السورية. وعندما ننظر إلى التزامن الزمني بين تقدم المعارضة والضربات الإسرائيلية المكثفة على مواقع النظام تتعزز هذه الفرضية. إسرائيل لم تكن يوما معنية ببقاء بشار أو سقوطه بقدر ما كانت معنية بإضعاف إيران، وسقوط النظام في هذا التوقيت بالذات يخدم هذا الهدف بشكل واضح. أي من هذه الروايات هو الصحيح؟ ربما الحقيقة ليست واحدة منها، بل مزيج محسوب من الجميع. السياسة الدولية لا تدار بعامل واحد، بل بتقاطع مصالح لحظي، وعندما تتقاطع المصالح يسقط من كان يظن نفسه ثابتاً. ما لا يمكن إنكاره هو أن نظام بشار الأسد لم يسقط لأنه هزم عسكرياً فقط، بل لأنه فقد وظيفته الدولية، لم يعد مفيداً كما كان، ولم يعد قادراً على ضبط الأرض ولا على تقديم ما يكفي لحلفائه. وهكذا انتهت مرحلة كاملة من تاريخ سوريا، مرحلة دفع ثمنها الشعب السوري دماً وتهجيراً ودماراً، وسقط نظام لكنه ترك وراءه بلداً مثقلاً بالجراح والأسئلة والمخاوف من المستقبل. أما ما سيأتي بعد السقوط فذلك فصل آخر أصعب وأخطر، ولم تكتب نهايته بعد. سقوط نظام بشار الأسد لم يكن نهاية القصة، بل كان بداية مرحلة أكثر تعقيداً وخطورة. الأنظمة الاستبدادية حين تسقط لا تترك خلفها دولة جاهزة للحياة، بل تترك فراغاً، وهذا الفراغ هو أخطر ما يمكن أن تواجهه أي دولة خارجة من حرب طويلة. في اللحظة التي أعلن فيها سقوط النظام كانت سوريا عملياً بلا مركز قرار موحد. مؤسسات الدولة كانت منهكة، بعضها انهار وبعضها الآخر كان مجرد هياكل فارغة تعمل بالأوامر لا بالقانون. الجيش تفكك إلى وحدات متباينة الولاءات، والأجهزة الأمنية التي حكمت البلاد لعقود بالحديد والنار اختفت أو أعادت تموضعها بصمت. المعارضة التي وصلت إلى دمشق لم تكن جسماً واحداً، كانت تحالفاً هشاً من فصائل مختلفة، لكل منها رؤية داعموها وحساباتها. وهنا ظهر التحدي الحقيقي. إسقاط النظام أسهل بكثير من بناء الدولة. أول سؤال طرح نفسه بقوة: من يحكم سوريا الآن؟ المجلس السياسي الذي أعلن عنه لم يملك السيطرة الكاملة على الأرض. بعض المناطق كانت خاضعة لقوى عسكرية مستقلة، مناطق أخرى كانت تحت نفوذ قوى إقليمية بشكل غير مباشر، والشمال الشرقي ظل عقدة معقدة بوجود الأكراد والدعم الأمريكي. في هذه اللحظة عادت كل القوى الخارجية إلى الواجهة. تركيا سعت لضمان حدودها ومنع أي كيان كردي مستقل. إيران حاولت الحفاظ على ما تبقى من نفوذها ولو عبر أدوات غير رسمية. روسيا دخلت مرحلة إعادة حسابات بعد أن خسرت حليفها الأساسي، لكنها لم تخسر مصالحها بالكامل. أما الولايات المتحدة فتعاملت ببراغماتية باردة، لا انتصار مجاني ولا التزام كامل. الاقتصاد السوري كان في حالة انهيار شبه كامل، الليرة بلا قيمة حقيقية، البنية التحتية مدمرة، المدن الكبرى تحتاج إلى إعادة إعمار شاملة، والموارد شحيحة في بلد أنهكته الحرب والعقوبات. إعادة الإعمار لم تكن مسألة هندسية فقط، بل سياسية بامتياز. من يدفع؟ ومن يقرر؟ ومن يضمن ألا يعاد إنتاج الفساد الذي كان أحد أسباب الانفجار الأول؟ ملف اللاجئين كان أكثر الملفات حساسية. ملايين السوريين في تركيا ولبنان والأردن وأوروبا. العودة لم تكن قراراً عاطفياً، بل مسألة أمن واقتصاد وضمانات قانونية. لا أحد يعود إلى بلد بلا دولة ولا إلى نظام جديد يشبه القديم بوجه مختلف. العدالة الانتقالية أصبحت العنوان الأبرز للنقاش. هل تتم محاسبة رموز النظام السابق؟ هل يفتح ملف الجرائم والانتهاكات؟ أم يتم تجاوز الماضي باسم الاستقرار؟ التجارب العالمية تقول شيئاً واضحاً: الدول التي تجاهلت العدالة دفعت الثمن لاحقاً، ودول أخرى غرقت في الانتقام فدخلت دوامة جديدة من العنف. الطريق بين الاثنين ضيق وخطير. سوريا الجديدة
إن كتب لها أن تولد تحتاج إلى عقد اجتماعي جديد لا يقوم على الخوف ولا على الطائفة ولا على الحزب الواحد، بل على المواطنة والقانون وتوازن السلطة. لكن هذا الكلام رغم واقعيته يصطدم بحقيقة قاسية: الثقة مدمرة. السوريون عاشوا سنوات طويلة في حرب جعلت الجميع يشك في الجميع. إعادة بناء المجتمع أصعب من إعادة بناء المدن. الخطر الأكبر لم يكن فقط في الفوضى الداخلية، بل في تحول سوريا إلى ساحة صراع دائم بالوكالة. كل طرف إقليمي يريد حصة، وكل قوة دولية تريد ضمان مصالحها. وهنا يعود السؤال الجوهري: هل سمح بسقوط بشار الأسد لإنقاذ سوريا أم لإعادة ترتيب المنطقة؟ التاريخ لا يكتب بالنوايا بل بالنتائج، وحتى الآن النتائج مفتوحة على كل الاحتمالات. ما هو مؤكد أن سوريا التي عرفها العالم قبل 2011 لم تعد موجودة، والسوريون بعد كل ما مروا به لن يقبلوا بسهولة العودة إلى نقطة الصفر. سقوط بشار الأسد أسقط معه وهم الاستقرار القسري، لكنه لم يضمن الحرية تلقائياً. الحرية كما أثبت التاريخ لا تمنح بل تبنى، ببطء، بثمن، وبوعي. هذا الفصل لم يكن نهاية الحكاية بل نهاية مرحلة. أما المرحلة القادمة فستكون الامتحان الأصعب في تاريخ سوريا الحديث. بعيداً عن الشعارات وبعيداً عن الاصطفافات السياسية، فإن ما جرى في سوريا لم يكن مجرد حرب أهلية، ولا مجرد ثورة فاشلة، ولا حتى مؤامرة خارجية فقط. ما جرى في سوريا كان تدميراً منهجياً لفكرة الدولة نفسها. أولاً، الفرق بين سقوط النظام وسقوط الدولة. في التاريخ الحديث سقطت أنظمة كثيرة: سقط صدام، سقط القذافي، سقط بن علي، سقط مبارك. لكن في سوريا حصل شيء مختلف. النظام لم يسقط، لكن الدولة سقطت. المؤسسات تحطمت، الاقتصاد انهار، الجيش تفكك، المجتمع تشرذم، وبقي رأس النظام فوق أنقاض بلد كامل. وهنا تكمن الكارثة. ثانياً، كيف كسب بشار الحرب وخسر سوريا؟ بشار الأسد تعامل مع الثورة كمعركة صفرية: إما أنا أو الخراب. وليس صدفة أن يقول لاحقاً بصراحة مرعبة: سنربح سوريا المفيدة، أي أن باقي البلاد يمكن التضحية بها. وهذا بالضبط ما حدث. مدن كاملة سويت بالأرض، ريف بأكمله أفرغ من سكانه، نسيج اجتماعي تمزق بلا رجعة. النظام بقي، لكن سوريا التي كانت قبل 2011 لم تعد موجودة. ثالثاً، العسكرة، اللحظة التي انكسر فيها المسار. في بداياتها كانت الثورة سلمية، مطالب واضحة: حرية، كرامة، عدالة. لكن الرد كان رصاصاً واعتقالاً وتعذيباً. وحين دخل السلاح بدأ الانحدار. العسكرة لم تسقط النظام بل منحته الذريعة. كل رصاصة خارجة السيطرة كانت تستخدم لتبرير مجزرة. كل فصيل بلا مشروع كان يستخدم لتشويه الثورة. وهنا بدأت الثورة تفقد بوصلتها. رابعاً، المعارضة، من تمثيل الشارع إلى خيانة اللحظة. أحد أكبر أسباب الكارثة لم يكن النظام وحده بل المعارضة نفسها. معارضة بلا قيادة موحدة، بلا رؤية واضحة، بلا برنامج دولة. تحولت الثورة من مطلب وطني جامع إلى صراع مشاريع متنافسة: إسلاميون، قوميون، ليبراليون، مدعومون من الخارج ومتصارعون فيما بينهم. وفي النهاية لم ينتصر أحد. خامساً، التدخل الخارجي، حين تحولت سوريا إلى رقعة شطرنج. كل طرف خارجي دخل سوريا باسم مصلحة ما: روسيا باسم محاربة الإرهاب، إيران باسم حماية المحور، تركيا باسم الأمن القومي، أمريكا باسم الاستقرار. لكن النتيجة واحدة: لا أحد جاء لأجل السوريين. سوريا لم تعد ساحة صراع بل غنيمة سياسية. كل طرف أخذ قطعة وترك الشعب يدفع الثمن. سادساً، المجتمع السوري، الجرح الذي لا يرى. أخطر ما في الحرب لم يكن القتل فقط بل ما زرعته في النفوس: كراهية، خوف، انتقام، انعدام ثقة. جيل كامل نشأ على صوت القصف وعلى صورة الجثث وعلى معنى القوة بدل القانون. إعادة بناء الحجر ممكنة، لكن إعادة بناء الإنسان أصعب بكثير. سابعاً، الاقتصاد، دولة بلا روح.
الاقتصاد السوري اليوم ليس اقتصاد دولة، بل اقتصاد بقاء، تهريب، سوق سوداء، مخدرات، اقتصاد حرب. تحولت سوريا من دولة منتجة إلى دولة تعتمد على التحويلات والمساعدات، وهذا أخطر أنواع الانهيار لأنه يطيل عمر الأزمة ولا يحلها. ثامناً، العدالة الغائبة. لا محاسبة، لا محاكمات، لا اعتراف رسمي بالجرائم، والدولة التي لا تواجه ماضيها محكومة عليها بتكراره. السوريون لا يريدون الانتقام، لكنهم يريدون الاعتراف، والاعتراف غير موجود. تاسعاً، هل كان يمكن تفادي كل هذا؟ الجواب المؤلم: نعم، كان يمكن. إصلاحات حقيقية في البداية، حوار جدي، انتخابات مبكرة، محاسبة الفاسدين. لكن خيار القوة كان الأسهل والأكثر تدميراً، وهنا يتحمل النظام المسؤولية الأكبر دون أي تبرير. عاشراً، سوريا اليوم ماذا بقي؟ بقي شعب متعب وبلاد منقسمة ونظام معزول. لا نصر حقيقي ولا هزيمة واضحة، مجرد انتظار طويل لحدث قادم. خاتمة الفصل: سوريا لم تخسر لأنها ثارت، بل لأنها وجهت بعقلية لا تعرف إلى القمع أو الفوضى. والدرس الأكبر من كل ما جرى أن الاستبداد قد يربح المعركة، لكنه دائما يخسر الوطن.